بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد النبي الأمي العربي الكريم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعه وسار على نهجه بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، أحبتي في الله، اعلموا أن جميع الخلق مفتقرون إلى الله سبحانه وتعالى في جميع شؤونهم وأحوالهم، وفي كل صغيرة وكبيرة. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. ومع ذلك فإننا نجد في زماننا أنه قد تعلق الناس بالناس وشكى الناس إلى الناس. لا بأس أن يستعان بالناس فيما يقدرون عليه، لكن أن يكون التوكل عليهم والاعتماد عليهم والركون إليهم والاستعانة بهم في كل صغيرة وكبيرة، فهذا هو الهلاك بعينه. لأن من تعلق بشيء وكل إليه. نعتمد على أنفسنا وعلى ذكائنا وقوتنا بكل غرور، لكن أن نسأل الله سبحانه وتعالى العون والتوفيق ونلح عليه بالدعاء ونحرص على دوام الصلة به سبحانه وتعالى في كل الأشياء وفي الشدة والرخاء، فهذا هو آخر ما يفكر فيه بعض الناس، مع أن اللجوء إلى الله سبحانه وتعالى هو السبيل للتخلص من ضعفنا وفتورنا، هو السبيل لقضاء جميع حوائجنا، هو السبيل لتفريج المصائب عنا. هذه الدنيا أحبتي في الله لا تخلو من المحن والمصائب والبلايا، آلام تضيق بها النفوس ومزعجات تورث الخوف والقلق. كم في الدنيا من عين باكية، وكم فيها من قلب حزين، وكم فيها من الضعفاء والمعدومين. هذا يشكي علة وسقما، وهذا يشكي حاجة وفقرا، هذا مديون وهذا مسحور، هذا يشكو من أهله وعشيرته، وهذا يشكو من كساد تجارته وبوال صناعته. وتلك هي الدنيا، تضحك وتبكي وتجمع وتشتت، شدة ورخاء وسراء وضراء. وصدق الله العظيم إذ يقول: لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم. والسؤال الآن: إلى من يشكي هؤلاء؟ وإلى من يمدون أيديهم؟ لو أجابك واقع الحال لعلمت أنهم على بشر مثلهم يترددون، وللعبيد يسألون ويلحون، بل وربما على السحرة والكهنة يتهافتون. فأين الإيمان بالله سبحانه وتعالى؟
أين التوكل على الله جل وعلا؟ أين الثقة واليقين بالله جل وعلا؟ يقول القائل: وإذا عرضتك بلية فاصبر لها، صبر الكريم فإنه بك أرحم. وإذا شكوت إلى ابن آدم إنما تشكو الرحيم إلى الذي لا يرحم. نقول لأصحاب الحاجات والمرضى والمدينون والمكروب والمظلوم والفقير والمحروم، ولمن يبحث عن السعادة الزوجية، ولمن يشكو العقم ويبحث عن الذرية، ولكل من ضاقت عليه الأرض بما رحبت، لماذا لا نشكو إلى الله عز وجل أمرنا وهو القائل سبحانه وتعالى: ادعوني أستجب لكم؟ لماذا لا نرفع وكف الضراعة إليه سبحانه وهو القائل: فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني؟ لماذا ضعف الصلة بالله سبحانه وتعالى وقلة الاعتماد عليه وهو القائل: قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم؟ يا أصحاب الحاجات، ألم نقرأ قول الله سبحانه وتعالى: فأخذناهم بالبأساء والضراء، لماذا؟ لعلهم يتضرعون. فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. يا من بليت بمصيبة أو بلاء، ارفع يديك إلى السماء وأكثر من الدمع والبكاء، وقل: يا سامعا لكل شكوى. إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، وقل: يا سامعا لكل شكوى. توكل على الله وحده، وأعلن بصدق أنك عبده، واسجد لله بخشوع، وردد بصوت مسموع: يا سامعا لكل شكوى. أنت الملاذ إذا ما أزمة شملت، وأنت ملجأ من ضاقت به الحيل، أنت المنادى به في كل حادثة، أنت الإله وأنت الزخر والأمل، أنت الرجاء لمن سدت مذاهبه، أنت الدليل لمن ضلت به السبل. إنا قصدناك والآمال واقعة عليك والكل ملهوف ومبتهل. أحبتي في الله، إن الأنبياء وهم خير الخلق وأحب الناس إلى الله سبحانه وتعالى نزل بهم البلاء واشتد بهم الكرب، فما كان منهم إلا أن رفعوا أكف الضراعة داعين المولى سبحانه وتعالى أن يفرج عنهم تلك الكروب. هذا نوح عليه السلام يدعو ربه جل وعلا ويرفع شكايته إلى الملك سبحانه وتعالى. قال الله عز وجل: ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون، ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. وهذا أيوب عليه السلام ابتلاه الله عز وجل بالمرض 18 عاما، حتى مل الناس من زيارته لطول المدة، ومع ذلك لم ييأس، بل صبر واحتسب ورفع شكايته إلى الله سبحانه وتعالى، فاستجاب الله دعاءه. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، فماذا كانت النتيجة؟ فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعالمين. الذين يشكون العقم وقلة الولد، انظروا إلى سيدنا زكريا عليه السلام. وزكريا إذ نادى ربه: رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فماذا كانت النتيجة؟ فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجا. لماذا كان يستجيب الله عز وجل دعاءهم؟ لأنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا، كانوا لا يملون من الدعاء، بل كانت قلوبهم متعلقة بالله سبحانه وتعالى، دائمة الصلة به جل وعلا.
ثم أخبرنا الحق سبحانه وتعالى عن نبينا صلى الله عليه وسلم وأصحابه حين نازلتهم قريش ببدر أنهم استغاثوا بالملك صاحب العزة والجبروت سبحانه وتعالى، استستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين. حين ذهب الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم إلى الطائف ليبلغهم رسالة ربه تبارك وتعالى، فقابلوه بالسب والشتم والتكذيب، فما كان منه إلا أن رفع الشكاية إلى الله جل وعلا. قال اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس، أنت رب المستضعفين وأنت ربي، إلى من تكلني، إلى آخر الدعاء. وهكذا حين نستعرض حياة الرسل جميعا كما قصها علينا القرآن الكريم نجد أن الابتلاء كان مزاجها، وأن التوكل على الله سبحانه وتعالى وحسن الصلة بالله جل وعلا والإكثار من الدعاء له جل وعلا كان قوامها. هذه الحالات تثبت لنا بجلال أن من توكل على الله عز وجل حق توكله استجاب الله عز وجل دعاءه وحفظه ورعاه، إن لم يكن في الدنيا كان في الآخرة، وما عند الله خير وأبقى. أما سؤال الناس والشكوى إلى الناس فإن ذلك لا يورث إلا الهوان والتبعية والذلة لغير الخالق سبحانه وتعالى. إن الواجب علينا أن نسأل الله سبحانه وتعالى من خزائنه، أن نسأل الله سبحانه وتعالى من خزائنه، وأن نلتمس قضاء حوائجنا في خزائنه سبحانه وتعالى. فخزائن الله عز وجل ملأى لا تنفذ أبدا، وما أنفق الله عز وجل منذ أن خلق السماوات والأرض إلى يومنا هذا لم ينقص مما عنده إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. هو القائل جل وعلا في الحديث الشريف: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم اجتمعوا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد منهم مسألته ما نقص ذلك من ملكي شيئا إلا كما ينقص المخيط من الماء إذا أدخل البحر. لو أننا وضعنا المخيط في البحر ثم رفعناه بأي شيء يخرج من الماء؟ لا شيء. وكذلك فإن قضاء جميع الحوائج لجميع أهل الأرض لا ينقص من ملك الله عز وجل شيئا. وهناك آداب وشروط لا بد من تعلمها والحرص عليها حتى نكون مجابين الدعاء بإذن الله سبحانه وتعالى. فإذا صادف الدعاء وقتا من أوقات إجابة الدعاء كالثلث الأخير من الليل وما بين الأذان والإقامة أو في أثناء السجود إلى غير ذلك من أوقات إجابة الدعاء، إذا صادف الدعاء وقتا من أوقات إجابة الدعاء وجمع العبد مع هذا الدعاء حضور القلب والخشوع والذلة ورقة القلب والتضرع إلى الله سبحانه وتعالى، فاستقبل القبلة وهو متطهر فبدأ بحمد الله عز وجل والثناء عليه، وثنى بالصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقدم بين يدي نجواه التوبة، وقدم بين يدي نجواه الاستغفار، فإن هذا الدعاء بإذن الله سبحانه وتعالى يكاد ألا يرد أبدا. واعلموا أحبتي في الله أن الصدقة لها أثر عجيب في قبول الدعاء بإذن الله سبحانه وتعالى. وعلى الداعي أن يتحلى بالصبر، إياك أن تيأس أو أن تقع في القنوط من رحمة الله سبحانه وتعالى. عليك أن تعلم أن هذا الدعاء في ذاته عبادة، ولو لم ينالك من دعائك إلا الأجر على هذه العبادة بعد إخلاص النية لله سبحانه وتعالى لكفى. عليك أن تعلم أن الله سبحانه وتعالى يعلم ما فيه الخير لك، فربما كان عدم إجابة الدعاء في مصلحتك،
ربما دفع الله عز وجل عنك بهذا الدعاء شرا. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله عز وجل إحدى ثلاث: إما أن يعجل له دعوته، وإما أن يدخرها له في الآخرة، وإما أن يصرف عنه من السوء بمثلها. بل ربما كان عدم إجابة الدعاء أو تأخير الإجابة ابتلاء وامتحان للداعي ليرى هل يستمر في الدعاء واللجوء إلى الله سبحانه وتعالى أم أنه سيمل ويترك الدعاء. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: يستجاب لأحدكم ما لم يعجل. يقول: قد دعوت ربي فلم يستجب لي. وعلينا أن نتذكر أن سيدنا موسى عليه السلام حين دعا ربه تبارك وتعالى فقال: ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا، ربنا ليضلوا عن سبيلك، ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. وأخوه هارون عليه السلام يؤمن على دعائه، فاستجاب الله عز وجل الدعاء، قال: قد أجيبت دعوتكما فاستقيما. قال العلماء: كان بين الدعاء وإجابته 40 سنة. كان بين الدعاء وإجابته 40 سنة. فلا ينبغي للمسلم أبدا أن ييأس، بل عليه أن يصبر، لأن الله سبحانه وتعالى يعلم ما فيه الخير له. بل على المسلم أن يرجع عدم إجابة الدعاء إلى نفسه، فربما كانت عدم إجابة الدعاء بسبب تقصيره في حق الله سبحانه وتعالى ووقوعه في المعاصي. على المسلم يا أحبتي في الله أن يكثر من أن يلجأ إلى الله سبحانه وتعالى في السراء حتى يستجيب الله عز وجل دعاءه عند الشدائد والكرب. حين يكثر المسلم من الدعاء في السراء أو في حال الرخاء، فحين يدعو الله عز وجل في حال الشدة والكرب تقول الملائكة: صوت معروف فيشفع له. وروي عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: من سره أن يستجاب له عند الشدائد والكرب فليكثر الدعاء في الرخاء. من سره أن يستجاب له عند الشدائد والكرب فليكثر الدعاء في الرخاء. كما أن على المسلم أن يرضى بقضاء الله عز وجل وقدره، فهذا ركن من أركان الإيمان، وهو يورث راحة القلب وطمأنينة النفس. أن يعلم المسلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه، وما أخطأه لم يكن ليصيبه. على الداعي أحبتي في الله أن يحرص على الأكل الحلال، فهو شرط من شروط إجابة الدعاء، وذلك مصداقا لقوله صلى الله عليه وسلم: أطب مطعمك تكن مستجاب الدعوة. أطب مطعمك تكن مستجاب الدعوة. كذلك على المسلم أن يكثر من الاستغفار في أطراف النهار وآناء الليل، أن يكثر من الاستغفار في كل وقت وحين، فهو من السبل التي يتوصل بها إلى إجابة الدعاء. أحبتي في الله، إذا كان المسلم لا يناله من المصائب والبلايا إلا أنها سببا في تكفير ذنوبه ورفع درجاته عند الله سبحانه وتعالى لكفى. فإذا علم المسلم هذه الحقيقة اطمأنت نفسه وارتاح قلبه، وعرف أن نعم الله سبحانه وتعالى عليه في حال الشدة والبلاء والكرب أفضل من نعم الله عز وجل عليه في حال الرخاء. أحبتي في الله، إن من يكثر قرع الباب يوشك أن يفتح له، ومن يكثر من الدعاء يوشك أن يستجاب له. وكما بين الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: إن الله حيي كريم يستحي إذا رفع العبد يديه إليه أن يردهما صفرا حتى يضع فيهما خيرا. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، والسلام
والسلام عليكم ورحمة